رسميا موهبة سعودية جديدة في الملاعب الأوروبية. الحارس السعودي أحمد عبد الراسين وقع مع نادي سانت رودين البلجيكي بعقد لمدة 3 سنوات. إيش قصة الانتقال ومين هذا النادي البلجيكي أصلا؟ سوي فولو وتعال أحكيك. أول شيء، الحارس أحمد عبد الراسين بدأ مسيرته في الفئات السنية لنادي الفيحاء، كان الحارس الأساسي في الفئات السنية للمنتخب السعودي، وبعدها انتقل لنادي الهلال. في هذا الصيف انتهى عقده مع نادي الهلال ويدخل النادي البلجيكي سانت رودين ويوقع مع أحمد عبد الراسين بعقد لمدة 3 سنوات. مين هذا النادي البلجيكي أصلا؟ أنا بقول لك، هذا النادي اشترته شركة يابانية في 2017 وقررت تحويل هذا النادي إلى نادي لتصدير المواهب اليابانية في الملاعب الأوروبية. وفعلا، وأبرز الأسماء اليابانية اللي طلعت من هذا النادي كامادا، تومياسو، وتارو إندو، والحارس سوزوكي. والعمل والتجربة اللي مسوينها لين الحين أثبتت نجاح، والنجاح اللي سووه خلى الشركات الاستثمارية في اليابان تفكر في الاستثمار في هذا المجال. وفعلا توهم بايعين 19% لشركة يابانية. وعلى انتقال أحمد أبو رسان للنادي، صحيفة ترونيرا البلجيكية كتبت انه مسؤولين النادي كانوا يتابعون احمد ابو راسين من الفئات السنية للمنتخب السعودي، انه لاعب يمتلك الموهبة والجودة للتطور، مشروع لاعب كبير. هذا الشيء هو اللي خلاهم يستثمرون فيه. خطوة جميلة تبين لك انه عقلية اللاعب السعودي بدأت تتغير، انه بدل ما اختار الملايين والدكة في خيار ثاني اوكي متعب بس ممكن توصل فيه بعيد. نتمنى له التوفيق وتكون هذه بداية جميلة وخطوات ثانية اكبر. مواهبنا كثير لكن العقلية والقرارات هي اللي تغير اشياء كثير. انا شخص احب اتابع المواهب، وفي مواهب كثير تستحق الانصاف، وفي هذا الحساب بتشوفون مواهب كثير باذن الله يكون لها مستقبل اسطوري في كرة القدم السعودية. دامك واصل لنهاية المقطع لا تنسى تسوي فولو. نشوفكم على خير.